وقفات بعد قرار تعليق الجمع والجماعات. اليوم دخل في قلبي وأحسست وشعرت بمعنى حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم الذي رواه البخاري ومسلم في حديث السبعة الذين يظلهم الله في ظله. قال: ورجل قلبه معلق في المساجد، وفي رواية مسلم: ورجل معلق متعلق بالمساجد. اليوم كم ذرفت من عيون وكم وجلت من قلوب. يا بيت الله لم نهجرك من ملل، لكنه قدر نرضى به قدرا. غدا تطوف بك الأرواح من وله، صبرا قليلا نرى بعده الفرج. يا قبلة الناس والأرجاء خالية، وصورة اليوم تحكي بالغ الألم. كم في نواحيك للعباد قد ذرفت دموع حب على توب على ندم. والناس لاهجة لله داعية، والعين ذارفة والله ذو كرم. هذه الأزمة ستمر بإذن الله عز وجل، ونسأل الله عز وجل ألا تطول. ولكن المسلم لا يمر به حدث من الأحداث كهذا الحدث الجلل، إغلاق المساجد وإيقاف الجمع والجامعات، إلا ويأخذ منه العبر والعظات. فالوقفة الأولى علاقة المسلم بالمسجد كعلاقة الروح بالجسد. إذا خرج من المسجد أو إذا منع أو توقف عن المسجد فكأنما خرجت روحه من جسده. الوقفة الثانية بشرى لأهل المساجد، فإن الله عز وجل لن يتركم أعمالكم ولن ينقصكم أجوركم، فأجوركم كاملة على كل صلاة 27 درجة. روى البخاري من حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا مرض العبد أو سافر كتب الله له ما كان يعمل صحيحا مقيما، فأجرك كامل لا ينقص منه شيء وأنت تصلي في بيتك. الوقفة الثالثة إذا توقفت وعلقت الجماعة في المساجد فإنها لن تقف في البيوت، فهذه فرصة، مع أن الله أعطاك أجرك كاملا، فرصة وغنيمة أخرى في بيتك. اجمع أهلك وزوجك وأولادك وبناتك وصل بهم إماما في بيتك، علمهم الصلاة على وقتها، وعلمهم معنى حديث النبي صلى الله عليه وسلم عندما سئل أي الأعمال أحب إلى الله قال: الصلاة على وقتها. ولا بأس أن تجلس معهم بعد الصلاة 5 دقائق أو 10 دقائق وتقرأ معهم من كتاب حديث أو آية وتشرحها لهم، أو تقنت بهم في الصلوات وتعلمهم التضرع إلى الله تبارك وتعالى، وتجلس معهم مع الله عز وجل ولو دقائق بسيطة. الأمر الرابع: هذا الحدث كبير وهذا الأمر جلل، والله عز وجل ما أرسل هذا الوباء إلا ليذكرنا به تبارك وتعالى، وإلا ليقول لنا في طرفة عين أغير هذا الوجود. الله تبارك وتعالى قال في كتابه: وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. فالله قادر في طرفة عين على أن يغير وجه هذا العالم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. والله عز وجل ما أرسل هذا البلاء إلا ليرى الضراعة من عباده إليه. الأمر لا يحتمل الاستهزاء ولا السخرية ولا النكات. الأمر يحتاج إلى أن ترفع أكف الضراعة إلى الله تبارك وتعالى في كل وقت وحين، وأن تبكي بين يدي الله عز وجل حتى يرفع هذا البلاء. فالأمم كلها بتقنياتها وعلومها وبرامجها وما وصلت إليه من علم حديث لم تستطع إلى اليوم أن تقف في وجه هذا الفيروس الذي لم يرى إلى الآن. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. قال: ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. وقال: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. الأمر يحتاج إلى الاستكانة لله تبارك وتعالى والتضرع والوقوف بين يديه، عسى أن يكشف الله عز وجل الغمة، وعسى أن يزيح الله عز وجل هذا البلاء عن المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم عافنا في أبداننا وأسماعنا وأبصارنا، لا إله إلا أنت.